احكي معه وانا ما عندي اعتراض، بس اوعك تقلل ادبك مع ابوك، عم تفهم؟ بس مو معقولة اتجوزك انا يومين ثلاثة وتقضي كل عمرك بالسجن. كمان اعطوك مصاري فوق السيارة؟ ايش هو هالتلفزيون الفرايحي هاد؟ يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا بالقمر، يا هلا بالقمر، انا كنت متأكد انك بدك تنزلي. اهلا وسهلا. اهلين بالفوز والله. بالمهل سيدي بالمهل. لكان هيك كنت ناوي تهرب وتتركنا. دخيلك بصلبح حرف راسي. الأعمار بيد الله يا ملك. بيقول المثل يا غسان، اتغدى وتمدى وتعشى وتمشى.